الدماء هذو اللي خرجوا شباب في الشارع، هذو المصاصين دماء، مصاصين دماء، les mafias اللي تسكروا راهم هم اللي خرجوا بنا الشارع يا خويا. ما تشدش فمي، نعبر عن المشاكل تاعي، نعبر هنا ولا واي بلاصه، واللي مستعد باش يا خويا ما نورطش عداله. انا افتح لي باب نروح نمشي درك، والله ما نديرو نجيك لها انا العداله. افتح باب السجن درك نروح نمشي، والله نروح نمشي برجلي. نموت هنا قدام المحكمة، ما نروحش للجبل، ما نروحش يستغلوني بالجريمة، نجي نستعد موتنا، نعتقد باللي شهادة الموت قدام المحكمة، ما نروحش، ما نطلعش الجبل، ما يستغلونيش، ما يستغلوني politique ni سياسيين ni روح. انا انسان راني مضروب في حقي، والعدالة اليوم العدالة راح تضرب في الصميم. هذا المؤسسة الوحيدة اللي كنا متكلين عليها انها تنصفنا وتحمينا من الطغاة هذه والمجرمين والنصرات والنقيض من اللي معنا. لا غالب، العدالة اليوم راها علينا، بدل من انها تكون معنا راها علينا العدالة. الاقوات يكسروا في السجون، والاقوات يكسروا، مش عارف، الاقوات يديروا فيه السلطه، الاقوات يبيعوا فيه ال produit. النضال النضال والعدالة للبطل، النضال النضال والعدالة للبطل. يا خويا نطالب بحقوقنا، خدمة للوطن، لا يحتاج نحوس على النزاهة، مانيش نحوس على الرشوة، مانيش نحوس على الفساد، مانيش نحوس على مصاصين الدماء les privés هذو اللي راهم يصبوا ما يحصل لهم الصرف شرف باش نوصفوهم شركات. هذو المصاصين دماء، هذو المصاصين دماء خدمنا عندهم، جينا مصاصين دماء. ادنى الحقوق كاشف باش تشوف الراتب الشهري تاعك، باش تشوف العقد تاعك، ما كانش تخدم هكاك بلا contrat. تمشي العداله، مرضي العداله، ما نتعوسوا العدالة تتورط، ما نتعوسوا العدالة تتورط، العدالة تقعد في جهة والادارة في جهة والمواطن في جهه. ما حابين العدالة تتورط، هذا الموقف ما حابين العدالة تتورط في حاجة خاطئه. هذو المصاصين دماء ما يحصلهم شرف باش نوصفهم انا كشركات مصاصين دماء، يمصوا لك الدم 12 ساعة تخدموا عندهم. ضربت 4 شهور نخدم في 12 ساعه، ما عنديش حتى الحقوق. عيب يبيعوا يشروا فينا، يقولوا جزائر الشهداء، جزائر يديروا لنا في التكيات، رانا ما على باليش، انا نموتوا حنا راكم تبيعوا تشروا فينا. عيب علينا، عيب. حقنا ندوه باذن الله الواحد الاحد، حقنا باذن الله ندوه. احنا رانا مواطنين سلميين، نحوسوا على السلم، نحوسوا على مصلحة البلاد هذه. اما نعطونا حقنا وشدوا حقكم. ما نحاول، احنا ماشي نحوسوا على الزياده، نحوسوا ندوا حقنا، ما لا اكثر ولا اقل. اللي كتب لنا ربي ندوها في بلادنا. احنا جزائريين اصحاب الحق، ندوا حقنا في هذه البلاد، بلاد البترول والغاز وشبابها بطال، والشباب كي réclamer تحبس. يا هزورة انا نقولوا في الباطل، اذا كنا نقولوا في الباطل ها الحبس تاع عمرو نبيح وخليكم من البلاد. sinon كاين حاجة واحدة اخرى، اعطونا الفيزا وروحوا لاوباما لها. والله نخدم عند اوباما، والله نخدم عنده. اعطونا قلب فيزا وحده ولا نخرجوا من هذه البلاد، ويجيبوا ناس واحدة تعمرها وناس واحدة اخرى تبنيها وناس واحدة اخرى تدير فيها واش حبت، كيما راها واحدة فيها دركا تجي ديرها فيها وناس اخرى. مواطن يا ضحية اخرج شارك في القضية، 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 مواطن يا ضحية اخرج شارك في مش احنا اللي نخافوا، نطالبوا بحقوقنا، نخربوا البلاد، الرشوة وسي هي اللي تخرب البلاد وتخرج السكنة وتخرجها commission على جالها باللي راهي في الحي القصديري هذه ما على بالناش بها، على بالنا بها، وتتعاتبوا ان شاء الله اليوم وقدوه. والله اعتصام حتى يعمل اعتصام، اعتصام حتى يعمل بطال. ونعتصموا ونتنازل على الابقاء، على المطار تاعنا، نتنازل على الحقوق تاعنا. هاي السكنة ليك، هاي السكنة ليك، هاي الخدمة ليك، بطع افكاري والله ماني متنازل لك عليها حتى نموت، والله ماني متنازل لك على الافكار تاعي. اسمع الصوت هذا مليح وديروا في اذنك وبس تسمع فيه حتى نضحي انا من اجل افكاري اليوم، مش حقوقي، افكاري، افكاري، افكاري خير من الافكار تاعك. افكار خير من الافكار تاعك. احنا نخرجوا من اجل الافكار، من اجل الافكار. علاش تخافوا من الصوت تاعنا؟ vidéo clip نساء رايح تقطعوا vidéo clip، نحطوا الوصات، نكتبوا في الباشات، نحوا الوصات، الباشات والرشوه اليوميه، ندور في المقاهي اللي يجيبوا فيها فيزا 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 سياحه، وهو عامل 70 مليون يعطيني في 6 ملايين. علاه الحكرة هذه تقروا؟ يا صاحبي في نعلموا فيها بالخدمة. علاه الحكرة هذه التهميش؟ وتقول لي نوض هز قيطونك، نوض هز قيطونك، ويشوفونا الاوروبيين يشوفوا علينا. اضحك على عمرك. Costume بدراهم لك لابس costume. النضال النضال حتى يعمل البطال، النضال النضال حتى يعمل البطال، النضال النضال حتى يعمل البطال، النضال النضال حتى يعمل البطال. ارحل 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 ارحل. Dégage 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 dégage. كل في الفساد وتخرج لجان تحقق، نساهم في الفساد خرج. قلت لك commission في 2011، 2006 حبسوا الاحصاء حقيقي الجزيري في عصر من حبسوا في 2006، 2006 اخر احصاء في 2006. على جال فاطمه خرجوا commission، دارت numéro في 10، مش في براكه، في 10. اقسم بالله العظيم يا numéro قبل 10 باللي راهي في الحقيقه الجزيري. علاه التميش؟ وعلاه اللي عندي 30 سنه ما نطلق درك الله يسمع في السكنه اديها، والله ما ندي الكاره هذه. انا مار من الحقرة، انا مار من الحقرة، انا مار من الحقرة، انا مار من الحقرة. الشعب راه ويفيق، راه كل يوم يفيق. خلاص ياسر عليكم، راكم فوقتوا خلاص. انا فوقنا، ياسر عليكم، ياسر، راكم نبتوها خلاص، ياسر عليكم. اعطونا حقنا، ما نحوسوا على حتى على حقنا، اعطونا حقنا. والقضية كلنا تتكف حرام، احنا ناكلوا بالحلال، نعرفوا نضيفوا وناكلوا حلالية. يا حر.